اصحابي طبوا عليا وقالوا لي سهره عندك النهارده يا مايوي، عايزينك تدلعينا وتعملي لنا اكله جامده. قلت لازم اعمل لهم السندوتشات العظمه دي. صينية الوحوش العالمية بطريقة مايوي. ويلا بينا. فلفل حامي، بصلاية حمراء بصلاية بيضة، فلفلاية حمراء وخضراء وصفراء، 4 طماطميات صغيرين، سجق جزارة أولاد عتريس، كفتة جزارة أولاد عتريس، كبدة اسكندراني من جزارة أولاد عتريس. حط بقى السجق بتاعي. حطيت معلقه من الزيت. اما نيجي نقلب السجق نقلبه كده بالطاسه، بلاش نحركه بمعلقه كتير عشان ما يتهريش مننا، والنار تكون عاليه. قبل ما يدخل على السوا كده هنزل بس معلقه من الدقه. ايه هي الدقه؟ هي توم وفلفل وملح وكمون. الفلفل حطاه حامي. قلب بس بالراحه قوي. بس كده ونغرفه. في نفس الطاسه هنزل كفته داوود باشا اللي انا جايباها جاهزه من جزاره اولاد عتريس. طعمها عالمي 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 عالمي. مش هقلبها غير اما تمسك نفسها عشان ما تتهريش مني. برضو هي داخله على التسويه كده هروح حاطه معلقه من الدقه. هقلب بالراحه كده وبرده نغرفها. سخنت الطاسه تاني وبعدين رحت منزله الكبده. هنزل الفلفل ومعلقه كبيره من الثوم المفروم. اقلبهم بقى مع بعض. نفسي بجد تشموا جمال الريحه. انا هحط برضو من الدقه بس هستنى الكبده الاول تتشوح كويس عشان الدقه ما تتحرقش. هحط معلقه كبيره ملح، معلقه كبيره فلفل اسود. هقلب. شايفين الحلاوه؟ هحط بقى معلقه من الدقه. هقلب بقى. يا لهوي على الريحه وجمالها فظيعه. نزل بقى الكبده بتاعتنا، الوحش بتاعنا. شايفين الحلاوه؟ صينيه الوحوش. هقلب بقى العظمه دي كلها ايه مع بعض كده. اكيد في كتير منكم متخيلين الطعم والريحه والجمال والحلاوه. بعد ما تنيت العيش بتاعي كده اروح حاطه بقى ايه حبه من العظمه. كفته على السجق على الكبده، عظمه. احط بقى طحينه، يعني الساندوتش يبقى متغرق كده. تعالوا برضو اقول لكم على حاجه تانية بعملها هتودي صينيه الوحوش دي في حته تانية خالص. بصل، فلفل، رشه من الملح، وافضل بقى اقلب فيهم لحد ما يتبالوا معايا يبقوا طراي. انزل الطماطم، معلقه صلصه كبيره وهقلب. بعد ما الخضار بتاعي دبل كده هروح بقى مرجعه الكفته والكبده والسجق واديهم بقى تقلبتين واسيبهم كده يتجانسوا مع بعض واروح قافله النار. بس كده. بصوا بقى عظمه. نغرق الساندوتش بتاعنا كده. شايفين الحلاوه؟ فظيع. طماطم متبله، مخلل. هستناكم تجربوا صينيه الحوش على طريقه مايوي والسندوتشات العظمه دي وتقولوا لي رايكم ايه. باي باي. هستناكم تجربوا اللحمه من جزاره اولاد عتريس. هستناكم تجربوا الوصفه وتبعتوا لي الصور. هستنى ارائكم في كل حاجه.